السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير رؤية زواج الأم في المنام للمطلقة. رؤية زواج الأم في المنام، في منام المرأة المطلقة بتدل على حاجتها لأن حد ينصحها ويرشدها في حياتها ويوجهها توجيه صحيح نحو الأمور الطيبة أو الأمور الصالحة لحياتها ولمستقبلها. وإذا رأت المرأة المطلقة زوج والدتها يصرخ عليها، يعني ده بيدل على سماحها لكلام قاسي منه، أو سماحها لنقاش حاد جدا وهيأثر في نفسيتها جدا. ولو شافت المرأة المطلقة إن زوج أمها بيضربها في المنام، فده بيدل على تعرضها للظلم والقسوة، وأيضا تعرضها لأمور سيئة جدا هتأثر على نفسيتها بالسلب فترة طويلة. ورؤية الشجار أو الخناق أو النزاع مع زوج الأم في منام المرأة المطلقة بيدل على النزاع على حقوقها أو طلب حقوقها، وهيحصل خلافات في إنها ترجع حقوقها ومشاكل كتير، والله تعالى أعلى وأعلم. ورؤية زواج الأم من أحد الأقارب، يعني لو شفتي أمك بتتجوز من عمك، من ولاد عم، يعني أي حد متصل بيكو أو من قرايبكو، فده بيدل على وقوف أمك بجانبك دايما ودعمها ليكي في الفترة اللي جاية بأمر الله تعالى. والمرأة المطلقة اللي بتشوف في منامها حفلة زواج أمها، أو إنها بتحضر فرح أمها، أو إنها بتشوف أمها في فرح أو في بتتجوز مرة أخرى، فده بيدل على دخول السعادة والسرور والفرح على حياتها، واللي هيعود على أمها بالسعادة بأمر الله تعالى، والله تعالى أعلى وأعلم. كمان رؤية المرأة المطلقة إن زوج أمها مات وهي بتبكي عليه بحرقة في الحلم، فده بيدل على نجاتها من كرب شديد وضيق شديد وزعل شديد، وكمان يعني تجاوزها لفترة ألم إن شاء الله هتعدي منها، ونجاتها من أي حزن أو أي مشاكل مرت بيها. وطلاق الأم في منام المرأة المطلقة، يعني الأم طلقت من زوجها في منام المرأة المطلقة، بيدل على وقوعها في محنة شديدة والعياذ بالله. ودي رؤية تحذيرية، فعلى صاحبة الرؤية إنها تاخد بالها كويس جدا وتستعين بالله سبحانه وتعالى، ويعني دايما تاخد بالها كويس قوي من اللي حواليها أو من أي حد، عشان ده ممكن يكون خيانة أحد الأشخاص اللي حواليها.